ناسي اسمه، هتفكر اسمه هقوله لكم. طبعا انا بيتكلم معاها وبيتحدث معاها، اما بيقول لها انت ما طلعت من السجن عملتي ايه او بتعملي ايه؟ النقاط ده يا جماعه متلخفن، مش عارفه انا بقى انا لخفنته باين ولا ايه. المهم هنمسكه كده احنا بنتكلم ولا ايه كده؟ هنمسكه كده اه، نعمل كده يعني ولا ايه كده؟ مش مهم. بيتكلمها بيقول لها لما طلعت بقى من السجن والكلام من ده اشتغلت ايه؟ قالت له انا كنت اسمه ايه ده، اسمه ايه يا ولاد اللي هو كان ساجنها ده اسمه ايه؟ مرتضى منصور، اللي كان رافع عليها 22 قضية، يعني مش هتطلع من السجن خالص، دي ما تطلعش من السجن نهائي. والإعلامية الكبيرة ريهام سعيد